السلام عليكم، مرحبا بنات، شلونكم يا أحلى صديقات وأحلى بنات؟ معكم انتصار في جروب الأعشاب. اليوم راح أقدم لكم البان الذكر. زين، راح نسوي خلطتين. الخلطة الأولى راح نحطها مع ماي ورد أو ماي زهر. زين، والخلطة الثانية راح نسويها ويا الماء. أول شي راح نقولها ويا الماء شنو فوائدها، وراح نقولها ويا ماي الزهر أو ماي ورد شنو فوائدها. أول شي لبان الذكر هو كولاج طبيعي للبشرة وللجسم، ويشد الجسم والمترهل، يعالج الهالات السوداء تحت العين، يعطي نضارة للبشرة، يعالج البقع البنية للبشرة، وهو كورتيزون طبيعي للجسم وكولاجين طبيعي للجسم وللبشرة. زين يعني، ويعالج التشققات الجلدية، ويعالج التجاعيد الموجودة بالبشرة، ويرطب البشرة. هاي احنا اذا خلطناه مع ماي ورد او ماي زهر، هذا راح نشوف شو راح نسوي احنا الطريقة مالتها. انا راح اجيب شي صغير او اي شيشة او اي هذه نجيبها. نجيب هذا ملعقة من لبان الذكر نخليه هنا. زين يعني، نجيب ماي زهر او ماي ورد انتو حسب رغبتكم، الاثنين يشتغلون مع بعض. شوفوا نخليه هيجي. زين، خليه على صفحة ونسكره ونخليه مدة 12 ساعة برا، يعني خارج الثلاجة. زين، بعد 12 ساعة شو نسوي؟ أنا بعد 12 ساعة شوفوا شلون يصير هيجي. شوفوا شلونه، هذا مع لبان الذكر ورد ماي مع ورد الماء أو ماء الزهر. ودائما حاولوا انتم بنات اكتبوا حتى تعرفون انه هذا ويا ماي الورد. زين، بعد ما صار هيجي شو نسوي؟ اني اجي اي شيشة مثلا عندكم هاي فارغة، زين، تجون شوية تاخذون من عندها تعبوها. زين، هيك تعبوها. اوكي، بعدين سدوها وتخلوها بالثلاجة. كل شي ما عليها خلوها بالثلاجة، مو طلعوها خارج الثلاجة، لا داخل الثلاجة. إذا يكون الجو عندكم حار، حتى لو يكون الجو بارد خلوها بالثلاجة. زين، ترجعون تسدوها هذه، تستعملوها كبخاخ إذا اشتغل بخاخ، أو أنا صراحة غير استعملها بالقطنة. شوفوا أنا خليتها في زجاجة حلوة. زين، بالليل قبل ما تنامون نص ساعة أو بربع ساعة، زين، تسوون هيجي وتحطوها على البشرة مالتكم، تحطوها جوا البشرة مالتكم وعلى ركبتكم. فد شي رائع. زين، ماكو بعد 10 دقايق أو ربع ساعة تحسون انتو فد شد بالبشرة مالتكم. زين يعني، بعد ربع ساعة و10 دقايق تقومون انتو تحطون الكريم انتو مالتكم مال الليل. فد شي روعة يعني، تحسون يعني راح تحسون بعد من اسبوع اسبوعين بعد ما تستعملون كل يوم راح تحسون اكو فرق بالبشرة. هاي بالنسبة ويا ماي الورد. هسه للمعدة او للقحة اللي عنده يستعملها، راح نسوي ويا شنو فوائده ويا الماي. راح نستعمل لبان الذكر ويا الماي. علاج مشاكل الجهاز التنفسي، يخفف السعال ويزيل البلغم الموجود بالجهاز التنفسي والرئتين، يزيل احتقان مساكن الأنف والحنجرة والبلعوم والقصبات الهوائية، يقلل مخاطر حدوث نوبات الربو، يقوي جهاز المناعة، ويخفف آلام الصداع، يوازن بين ارتفاع درجات الحرارة ونزلات البرد. يعني هو هذا لبان الذكر مهدي فعال للجسم والاسترخاء، ويعالج الإجهاد عند الشعور بالقلق. زين، وكذلك يعالج الروماتيزم والتهاب المفاصل،
يعالج حب الشباب ويعالج آلام الدورة، وكذلك طارد للغازات المتراكمة في الجسم، ويزيل ألم البطن وعسر الهضم. شو راح نسوي؟ كلش سهلة الطريقة. نجيب ملعقتين لبان الذكر، ونجيب ماي نخليه هيجي ونسده. بعد 12 ساعة نخلوه هيجي. بعد 12 ساعة زين شو يصير؟ طبعا أنا خلينا بعد 12 ساعة. شوف شلون يصير، شوفوا لونه شلون صاير، عباك حليب. زين تقومون انتو قبل ما تستعملوه تخضوه هيجي. زين تجيبون استكان او قلاص صغير. زين بالصبح نقعدوا من الصبح يحصل انتو عندكم قحة او الام بمعدتكم هاي قبل الريوق بنص ساعة. زين تشربوه من عنده. صح هو شوية طعمه مر بس كلش مفيد للجسم. من تخلصون ترجعوا هذا بالثلاجة، تخلوه بالثلاجة حتى تحافظون على فترة طويلة. ومن يقل الماي يخلص الماي تقومون تزيدون مرة ثانية ماي وتحطوه بالثلاجة وتستعملوه إلين تشوفون إنه المرارة مالته خفت. تقومون تزيدون لبان الذكر، تزيدون هذا الزيتون. يبقى هذا عندكم، هذا يبقى عندكم شهر ونص. كل شي ما عليه بالثلاجة، كل شي ما عليه. وبعدين إذا شفتوا انتو راح المفعول مالته تسوون واحد آخر وهذا تشربوه. صح شوية مر هو بس كلش مفيد للقحة. 3 أيام مستمرة كل يوم الصبح قبل الريوق تشربوه، قبل الريوق بنص ساعة تشربوه. راح تحسون انتو براحة، وصدركم بعد 3 أيام شكوش بلغم شكوش قحة كلها تروح. وحتى إذا عندكم انتو آلام بمعدتكم تأذيكم هم قبل الأكل تشربوا من عنده. تبقون 3-4 أيام تشربوا من عنده. ثقوا اعتقدوا كل زين للجسم. هو كورتيزون طبيعي للجسم، وهذا كولاجين طبيعي للبشرة. وأرجو أنكم استفادتوا من هاي المعلومات الحلوة. يعني إذا حبيتوا وشكرا للمتابعة. وبنات إذا حبيتوا الفيديو سووا لايك وسووا سبسكرايب ودوسوا على الجرس واعملوا شير مع صديقاتكم حتى يستفادون الكل ويوصل الفيديو إلى أكبر عدد من المشاهدات. وشكرا لكم وفي أمان الله.